هذه هنايا الصاله من برا، كي تجي عندك هذه la carte تونطريني بها كامل في اوروبا، فيها المانيا، هولندا، فيها بزاف. تخلص هنا وتقدر تونطريني في هولندا. كي تجي واش دير؟ تسكاني، ها c'est bon، تفتح وتدخل. Voilà، en cas جيت للصاله هذه كاع تابعه للصاله، هنا كلش تابع للصاله. En cas جيت وما لقيت زعما كيفاش تفوت la carte ولا تخلص ولا، هام ليك هنايا تخلص. الا كنت داير اشتراك شهري ولا، تجي هنايا تخلص ب la carte، دير الكود تاعك، تخلص normal عادي. عندكم الداخل كاين تاع l'énergie، هاي ليك، هاي تاع l'énergie. عندكم l'énergie، عندكم تخلص على حسب les promotions تاعك انت، كاينه من 20 اورو، 30 اورو، لا حبيت الفيتامين، صوالح هذوك. هنايا عندك تحب تريح تنشوف ولا. هذه هي الصاله كامل، هاي فارغة شويه، على 12 تفرغ parce que هاي 12 جاي دخل centre commercial. هذه هي الصاله، هاي لك اسمها Basic Fit، هذه كامل صاله. هذه الصاله تاع ال spécial تاع تونطرينيو en groupe لداخل. صبرتو، هذه الصاله هاي هنا تونطرينيو en groupe، يدير لكم هنا الفيلوات ولا fitness. هاي تبقى تخبط لداخل موسيقى هكذا هكذا باش تعرق روحك، الناس تنحي الكرش وتنحيه. وكاين داخل matériel، هاوليك كامل ال matériel تاع ال fitness، صوالح هذو. هاوليك هنايا des fois يعيطوكم كامل تجوا لهنا. هاوليك هادو هنايا يشعلوا لكم هنايا شغل تشوفوا غابة، تشوفوا واحد العفايس، وال coach تاعكم يبدا يوري لك. وهذه صالة normale هنا برا. هنايا نعملك tapis roulant، ال vélo، وهنايا ال matériel تاع لا حبيت les abdos، الضو، عندك ال pecs، عندكم كامل les appareils اللي حبيت كاينه، اللي حبيت ديرها ديرها. هنا عندك تخدم cardio، تخدم اللي حبيت، les pompes، les sports كامل. هذه هي الصاله تاع Basic Fit، ومازالوا كاين les vestiaires داخل، بعد نوريهم لكم. لكم منا كاين les vestiaires، هنايا ال salle d'attente، حبيت دير sport وتقعد تنشف لهنايا باش ما تقرا journal ولا شي حاجة. Réception عندكم هذه الدخلة، تدخل ب la carte. وهنايا عندكم طبيب، هنا les vestiaires، نصبر لكم les vestiaires، هادو هما les vestiaires. Bonjour، هادو هما les vestiaires. عندك هادو les vestiaires، هادو الدوش تاع handicapé، انسان مريض. هنا douche normal، انسان يدوش. هادي هنايا عندهم الدوش تاعهم هنايا، وين تغسل، تحب تغسل ولا تحب تغسل ولا، هنايا تنشف يدك. تسمى عندهم كلش هنا في les salles.